بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. बैठ जाइए, इनको भी बिठा दें। तो आपके सामने मेरे नहायती मोहसन दोस्त मोहम्मद वसीम अजीजी साहब तशरीफ लाएं और अपनी खूबसूरत आवाज में चंद आयात की तिलावत सुनाएं। الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا. डिले और खोल लो, खोल डिले खोल दो तो फिर बस सो जाओ. فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب الصابرين والصادقين والقانتين والمستغفرين بالأسحار. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا
والصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. أحسن. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو. لا